السلام عليكم ورحمة الله إخواني أخواتي، كيف الحال والأحوال؟ اليوم إن شاء الله فيديو جديد، فكرة جديدة عاوتاني كما وعدتكم. المرة اللي فاتت كنت حطيت لكم la vidéo ديال اولاك من الفوق يعني، وهاد la vidéo هذا بما عجبتنا المنطقة اللي هي زوينة وقريبة، يعني الا انسان motorisé راه قريب الحال من كازا، يعني مشينا ليها في ال week-end وقلت لكم بانني غنفيلمي لكم اولاك من التحت، وفعلا جيت وبغيت نكون عند الكلمة ديالي وغادي نفيلمي لكم اولاك يعني من التحت ماشي من الفوق، لان ديك المرة فيلميتها لكم غير من الفوق. دابا ها هي كما كيبان لكم دايرين هنايا قياطن، كتاخدي قيطون مثلا كتاخدي معاه اللي بغى الكراسة واللي بغى مثلا شي حصيره اللي ما جاوش معاه ما يفرش، كيعطيوه ما ياكل شي، وتكوموندي اللي بغيتي، يا اتاي يا مسمن يا طاجين. كما قلت لكم كل شيء عندهم هما، يعني الطواجن مستفين، خدي الطاجين اللي بغيتي. وكما كتبان لكم الطبيعة والدنيا خضراء، صراحة الدنيا زوينة، يعني اللي بغى يخضر عويناته واللي بغى يتكالما. وهنايا كاين واحد المجموعات ديال الناس يعني جايبين معاهم ال matériel كيطبلوا كيغنيو. انا غير حيدت لهم الصوت لان الا كان ضجيج بزاف يعني ما غاديش تستمتعوا بهذا la vidéo هذا. وكما كتبان لكم هاد الخيمة هي راه كبيرة، اللي بغى اللي عائلة يعني اللي هي كبيرة كياخذوا مثلا بحال هانتوما كما كتبان لكم الحصيرة والكراسه والطبله. وهنايا الفوق راه كلشي الدنيا خضراء، الطبيعة زعما صراحة زوينة. وكاين اللي مثلا هو كيجيب قيطون من عنده كيصايبو وكيجلس هو والعائلة ديالو هو وليداتو. وكنتمنى la vidéo ان الاعجاب ديالكم وان الاستحسان ديالكم، ونكون تكونوا نتوما استمتعتوا معايا في هذا la vidéo هذا. وكنقول لكم بالصحة والراحة، وحتى نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، فكرة جديدة ان شاء الله بحول الله. وها انا دا كنفيلمي لكم الدنيا، يعني كنقرب لكم الصورة اكثر من هذه المنطقة اللي كلها اولاك، اللي كنتمنى انكم تزوروها، يعني فعلا تستحق الزيارة. وكنقول لكم بالصحة والراحة، ونخليكم مع هذه الموسيقى الهادئة، وان شاء الله حتى نتلاقاو فيديو جديد، فكرة جديدة ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم. بسم الله. حنا دابا خدينا اتاي كما كيبان لكم، الماعن نقيين صراحه، البراد حتى هو نقي، وخدينا مسيمنات وبالصحه والراحه.